كلشي غادي يبدا فاش غادي يقرروا couple مدينة فاس انهم يمشيو للشمال باش يفوجوا شي شويه. غادي تنوض نسرين، غادي تعيط لبرنسيسه وغادي تقول لها بانهم غاديين للشمال وباغيين انهم يتلاقاو بها. على حسب شنو كتقول نسرين، فاش غادي يطلعوا للشمال بالفعل غادي يمشيو لمدينة طنجه وغادي تلاقى بهم برنسيسه وعماد. كلشي غادي يدوز على خير وبخير، وكما حنا شفنا انهم كيمشيو يشطحوا، مشاو للمارينا، مشاو للسيركو، بداو كيلعبوا. كنشوفوا بان كلشي طبيعي وكلشي زوين. وفاش غادي يسافروا لمدينة الفنيدق كذلك غادي يشوفوا انه كلشي مزيان، وتطوان غادي يمشيو للبحر، غادي يتساراو. ولكن نهار اللي غادي يكونوا راجعين في حالهم بعد ما مشاو لبليونش باش يديروا واحد الاشهار تما ديال الغطس، هما راجعين في حالهم غادي نشوفوا واحد الصداع غادي ينوض بينهم، بحيث ان برينسيسا غادي تنزل من الطوموبيل وغادي تمشي وغادي ينوض واحد الصداع. ولكن حنا كيفاش عرفنا هذا الشيء هذا؟ مورا ما برينسيسا نزلت واحد الفيديو وهي كتبكي وكتقول بانها باقاش تثق في الصحابات. انا نعاودكم كلشي من الاول. انا ماشي انا وراجل ديالي وهما مشينا لتطوان، فرحنا، انشطنا، بقينا عادي ماشي كاي صحاب. بحيث انه على حسب ما كتقول برينسيسا على انها كانت باغا تفتح الشرجم حيت تخنقات في الطوموبيل، ولكن نسرين غتقول ليه لا راه فيا البرد، ولكن هي غتقول ليه وقف الطوموبيل وغادي تنزل. فاش غادي تنزل غدير auto-stop لواحد السيد غادي يركبها وغتقول ليه بانها مدابزه مع راجلها، وداك السيد غادي ينزل من الطوموبيل وغادي يبغي انه يصالحهم، ولكن في ديك اللحظة غادي ينزل عماد يضربها، وداك السيد غادي يركب في الطوموبيل ديالو غادي يمشي في حاله. غير غادي تتعصب وغادي تمشي في حالها عاوتاني وتبغي تشد auto-stop واحد اخر، غتوقف ليها واحد السيدة وغتمشي تغبر، حيتاش هما ملي ركبات مع داك السيد تبعوها بالطوموبيل، ولكن ما قدروش يتبعوها ملي ركبات مع السيدة، بحيث انهم قالوا بانهم ما لحقوها. هادشي على حساب برينسيسا شنو قالت. ولكن نسرين غادي ترجعنا من الاول اشنو وقع بالضبط. نسرين كتقول بانهم ملي طلعوا من طنجه النهار الاول اللي حطوا رجليهم في ذاك الليلة ناض صداع بين برينسيسا وعماد، وبان الصداع بينهم كينوض على شي حاجات خاويين. برينسيسا كتضرب عماد وحتى الام ديالها كتضرب عماد. غادي يصالحوهم وغادوز داك اليومين بخير وعلى خير حتى غادي يهبطوا لتطوان. ما فاش غادي يبدا الصداع ديال بصح، بحيث ان برينسيسا على حسب ما كتقول نسرين كانت متمرده، ما كتديهاش نهائيا في عماد، كتسلم على الناس بوجههم بيديهم سواء كانوا رجال او نساء، ما كتسوقش نهائيا عماد، كتهضر مع الرجال، كتلاقى بصحابها الرجال. وفي واحد اللحظة قالت لهم بان كاين واحد السيد صاحبي غادي يجي، صاحبنا يعني انا وعماد غادي يجي يدوز معنا العطلة. ناضت نسرين قالت لي انا ما يمكنش نجلس مع السيد عزابي ماشي مزوج، غنجلس معاه في دار وحده. قالت لي صافي سيروا نتوما تبحروا، انا غنمشي معاه بوحدي للبحر. لتطوان كنمشيو لمارتيل، كنكريو تما في مارتيل، كنحطوا حويجاتنا، كلشي في امان الله. انا كون كان فيها الخير ما تهضرش عليا، انا اللي كنطيب لهم وكنجمع لهم وحوايجها، اقسم بجلاله الرحمن نتحداها تخرج وتكذبني، حوايجها انا صبنتهم لها. هادشي من الاشياء اللي قالت نسرين. نزيدكم على انها كذلك قالت بان البرنسيسه كانت كتلبس اللي يعجبها وكتجلس معاهم في الدار وهي لابسه تقريبا مقزب، وبحيث انها كانت ما كتمشيش معاهم تبحر، الاغلبية كتلقاها اما مع صاحبتها مع هاد السيدات اللي جاو ما بغاوش على انهم يستقبلوه، وكتجي حتى ساعات متاخرة للدار تلاقات مع واحد صاحبتها ومشاو خرجوا وتعطلات وجات بقات كتدق عليهم ما لقاتهمش، بقات كتستناهم في الباب. هادشي كامل عاوداتو نسرين، وقالت بان هاد السفرية كاملة كانت تخربيق، وكانوا كل شوية كينوضوا يدابزوا مع هي وعماد، حيت هي كتغير عليه وهو كيغير عليها. حتى سالاو العطلة ديالهم وغتقول لهم يلا نمشيو لبليونش باش ندير واحد الاشهار ديال الغطس، منا نشوفوا بليونش منا نديروا الاشهارات. هادشي قالت لهم برينسيسا. فبالفعل غادي يمشيو معاهم بليونش، وفاش هما راجعين بحالهم من طنجه غادي يوقع المشكل اللي وقع. اشنو وقع؟ على حسب ما كتقول نسرين، هي قالت اصلا بانها برينسيسا قالت لهم بان يفتحوا السرجم وهما ما بغاوش، فهي قالت ليه وقف. فغادي تنزل برينسيسا وغادي تبدا تغوت في الشارع وغادي تمشي غدير auto-stop مع السيدة ركبات معاه، ولكن على حسب ما كتقول نسرين انها ركبات مع بزاف ديال الدراري، الطوموبيل عامرة بالدراري وغتركب معاهم وغادي تمشي، هما غادي يتبعوها وهي غتنزل من داك الطوموبيل ديال الدراري وغادي تدابز مع عماد وغادي تشد عاوتاني auto-stop واحد اخر مع واحد السيدة وغادي تمشي في حالتها، وما غادي يبقاو يتبعوها وما غادي يلقاوهاش، غادي تغبر. داك الساعة وما غاديش يشدوا، غادي يقولوا طبعا عماد باللي انت يمكن تكون مسحور، يمكن شي حاجة باقا، يقولوا ليه يلا معنا نفاس عند واحد السيد راقي غادي يقرا عليك. غادي يهبط معاهم الفاس وغادي ينوض بيناتهم داك المعيور اللي نتوما شفتوه كلكم في السوشيال ميديا. برينسيسا غتعاود شنو وقع، نسرين غتعاود شنو وقع، اش كان كيوقع بيناتهم، وحيث ان نسرين كتقول بان برينسيسا كانت كتلبس العريان حدا راجلها وهي تعصبات ودابزات مع راجلها، وهادشي كان ما كانش في خبر برينسيسا بانها دابزات مع راجلها. كتحترم حد بانها كتسمع فيهم وتمشي مع، الا تلاقات شي واحد من صحابها كتسمع فيهم وتمشي بحالتها. ندموا بزاف حيت تلاقاو بهم، هادشي كله كانت نسرين وقالت بانها ما عندها لا مع معاطيه لا مع معيور وما باغاش تدابز معاها. هادشي باختصار شنو وقع معاهم.